السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى من الله انكم في احسن الاحوال، بخير وعلى خير. خوت، راه فيديو جديد، التاريخ 5/11/2024. الله يدير الخير، خيرات تبارك الله، اللهم بارك. الخوت، كتواجد عندنا هاد النعجه ديال الدمان اللي كانت البارح، اللي دوزت معكم في فيديو، هي وبنتها. راه بات البنتها لواحد المتتبع من كازا، بقات هي وبنتها الصغيره. الخوت، راه السن اللهم بارك، راه السن مجموع، الجوهر تبارك الله، اللهم بارك، جناب عبد الله بارك. الخوت، الجوهر، الجوهر ديال السن تبارك الله، جموع زينة الخوت وجموع صغير تبارك تبارك الله. الخوت، اللهم بارك، راه قلت لكم الخوت، هذه مرشوفه من طرف جمعية انوق، طانقه ديال 2022، طانقه الخوت، طانقه ديال انوق، اللهم بارك. راه نعجه، راه قدار وقصاب ديال النعجه وزين تبارك الله. والبنية الخوت، ها الخوت، ها البنية ديالها، واللي بغانا مرحبا مرحبا. وراكم بغيتوا تواصلوا معنا على النمرة 06 03 67 49 21. الله يدير الخير الخوت، ومرحبا بالجميع وتحياتي لكم اينما كنتم، داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الله يبارك الخوت، خيرات تبارك الله، اللهم بارك، نعجة ملكية.